كنمشي كنقلب على السموس الكارو، وقالوا لي دبر خدمة. فاش؟ قال لك خدام في la fac. وفعلا كيجي خارج باللبسه ال sécurité وال sac ديال الماكله. قال لي والله الا هاد بديت هادي 3 ايام. قلت له شنو؟ قال لي واش تهبط تقصر معاك؟ قلت له هادي ما كيحيدركش حتى الطبيب، والله تنهبط معاك. كنهبط معاه la fac. دخلنا la fac، خرجوا الفوج الاول اللي كيشدوا النهار، كيخرجوا مع 7:30 ولا 8 في الصباح. كيجي الشاف كيلقاني معاهم: السلام عليكم. السلام نبيل، بخير خو؟ السلام، بخير. قال لي واش انت جديد هنا خدام؟ قلت له لا لا، هبطت مع ولاد الحومه يقصر معاهم، البارح ضرب الزلزال وما جانيش النعاس وتلاقيت صاحبي هبطت معاه. قال لي لا فيك ما تخدم، دخل معنا تخدم، الا ما جاش واحد السيد راه كيضحك علينا وكذا، حنا الشيء المعقول وكذا، الا فيك ما تخدم تخدم مع. كنت صغير وواقف. قلت له والله خويا تنخدم بالله. قال لي صافي مرحبا خويا، في الليل اجي معاه. دخلنا نخدمو انا والسموس. السموس طلعت له الخدمة في كرو، كانت الشتا، جات الشتا، السميسه دخل عليه الحبس ومازال ما كملش الشهر، الشهر مازال له شي 15 يوم، هو باغي يتخلص ويمشي في حاله. وانا قلت ندوز هاد الشتوى هنايا هي جالسين. شنو ولا كيدير له؟ والله الحاضر الله، يلا نقزو نمشيو نتقهواو حتى الصباح عاد نجيو. وانا صغير كنتكبعو كنسمعو في la fac بالخرا ديالها كامل، نمشيو نجلسو في القهوة في الشانيل ديال الافلام والشاويه والكارو. 7 الصباح كنقزو من الحيط ونديرو راسنا كنتكسلو بالزرا، زعما راه حنا ماشيين. كيدخل الفوج الاخر كنمشيو نعسو، نجيو عاوتاني على ما كيمشيو كنقزو من الحيط، نمشيو نتكاو في القهوه. دوزناها هكاك. تخلص، هو كان سابقني ب 15 يوم، كان بادي قبل مني، هو جا الشهر تخلص، انا قالوا لي حتى تكمل الشهر عاد نخلصك. ويلي ويلي، هو خرج وبقيت الكري تما. كيجيبوا لي واحد الشيباني من العائلة ديال بحال اللي تقول دابا. شوف، السيد اللي دبر لي الخدمه، اللي دبر على السميسه وتلاقاني انا داك الليلة وقال لي واش تخدم وكذا وكذا، جاب واحد نسيبو، داك ال chef sécurité اللي كيجي اللي كيدخل ويخرج. هو ما خدامش، هو الشاف ديالنا، بالحق كيمشي ينعس في دارو، ما كيعسس ما والو. جاب نسيبو داي اختو. دابا بحال دابا انا ال chef sécurité اللي دخلت بيزيغا يخدم، داي خت هذا، فهمتي؟ وجاب واحد الشيباني ودارو هو الشيف، وجاب واحد الشيباني معاه كيكمي الحشيش. وبقيت انا بوحدي في اوج العطاء وفيا الجهد الدنيا والدين. كيجي كيبدل لنا ال système، قالنا كل واحد يشد راندرا. قال لي الشاف شنو ما تبقاوش كتجلسوا وما تبقاوش، كل واحد انت اللي تشد poste 6، الاخر poste 7. قال انا في الباب. وتزيرت الخدمة يا دين، كل قنطه والخلا والقفار والبرد والشتا والجوع والقحط والكارو، والو غير الكاله، وما كنبقاتش l'ambiance سميتها، كنا كنطيبو ونهربو وكذا. بحال اللي تزير عليا الشغل ومازال 15 يوم يا نمي باش تخلص. وتزمت تزمت نيشان. شنو وليت كندير؟ كنمشي كنسلت من ال poste ديالي، كنهبط كنتكا مع داك الشيباني اللي كيكمي الحشيش. شنو لقيتو كيدير؟ هبطت له مخت نشوف واش كيعسس ولا. لقيتو كيكمي joint وكيلعب بعكاز، العكاز زرواطه، العكاز فاش كيلعب بها الدراري، ماشي في زككم ولا في زكي، لا عرفتي فاش كيلعب فيه؟ وحق الله كلبه بلديه ما عرف منين جابها، كيلعب لها في زكا به وهي عاجبه الحال، كتعلي رجلها هكا وكيحشي لها العكاز. دابا دا عساس هذا جالس كيحشي لها هكا وكيتكيف وطالق الراديو. هبطت مخ لقيتو حاشي لها العود في زكا وكيلعب، حتى كنوقف عليه وحيد. شنو دار؟ ما قال لي لا سلام، قال لي هاد الكلبة مقحبنه. قال لي والله الا فيها اللعبة بالله وكيتكيف. قلت له راني شفتك حاشي لها العشرة في الزكا خويا، راه قريب. قلت له كوني حشيتيه لمواها في خطره باش تمشي تقود في حالها وكذا، كون عطيني مواها بواحد الركله تقود يا القدام. قال لي لا ما تضربهاش، هادي راه حساسة معايا. قلت له ما شفناش اخي انت حاشي لها العصا في الزكا، كنتي كتسرجيها ولا؟ جلسنا لقيتو حمق، عجبني، بديت كنهضر معاه وبا عمرو قرا. قال لي قريت في المسيد، حافظ قول هو الله احد صافي. قال لي لا خرج لي شي جن ولا كنخدمها معاه، وما كيعرف حتى قلوه. داك الوقت كان Channel 2 وكذا. قلت له جمي كنا كنقزو نمشي نتفرجوا في Channel 2. قال لي واش السيرك ولا؟ جاب له الله السيرك ولا شي لعبه. قلت له في التلفازه. قال لي اين تلفازه؟ قلت له التلفازه اللي كتفرج وكذا. قال لي اه. وعنده شي 76 عام وجاي جاي يعسس في ذاك الخلا. جلست معاه، حنا جالسين والاخر عاوتاني حصلنا واقفين. حكيم عاد تعرفنا وما بغيتش تدي. قال لي حكيم عاد تعرفنا وما باغيكش تسمع مني شي حاجة ولا نتعايبوا على هادشي راه دايز وباغي نبقاو مزيان. خويا راه الشاف هضر معايا، ما تبقاوش تجلسوا، سير جلس في ال poste ديالك. يا خويا بحال اللي دار لي بشي سقله با مرت. ما عنديش مع الخدمة مع البشر يقيديني ولا فهمتي، ما قلت حتى شي حاجة ولقيت كري في امر الواقع. كنت غادي نمشي نهز الزرواطه ساكي ونمشي نقود في حالي. مشيت اخوتي جلست ولا كيطوال الليل نيشان، حق الرب الا. ولا كيطوال. واحد الليلة جالس صافي، بقيت شاد شي 3 ايام يا خوتي ما كنهضرش مع هذاك، كنقبض بلاصتي نمشي نوقف الليلة كاملة مقوده. واه دابا la fac راكم غادي تعرفوها الناس، التازه la fac ديالنا التازه فين راه كانت داك الجهة، هي الخلا، كانوا كيعيطوا لها تير بيجو، كان فيها هي الخلا. شحال من واحد كان جاي في راسو، شحال من واحد قتلوه ورماوه تما، مسكونة ومشبوه هذاك القنت، وجاو داروا تما la fac. وانا كانوا راميني مني للشجر الخلا، كنشوف في الخلا والحيط la fac هكا طايح، قابط واحد التشابوله. والله خوتي الا الشتا خيط من السما، وكانت واحد موكا بيضة واقفة كدير بو بو. اقسم برب الكعبة خوتي من الغابة كيبان لي واحد خينا جاي في الغيس، حق ربي الحبيب اخوتي، جاي لابس جاكيطه بيضة، مازال عاقل حق الله. المهم بيضة وفيها شي الوان ما باينش بالحق، بيضة فيها بزاف ديال الجهد البيض، جاي بحال هكا ومختل. انا كنت جن داك الوقيته، قلت هاد مامي شنو كيدير في هاد الخلا وكذا، والحيط ب la fac من تحتي هكا كنشوف فيها انا، وهو برا على la fac بحال اللي جاي la fac من الظهر الجهة ديال تير بيجو. هاد الخرا 3 الصباح وجاي في هاد الخلا، شنو كيدير هاد بنادم هنايا؟ وشكون هو هاد الخرا وفين ماشي؟ ياك ما ماشي لشي سوق، السوق ما كاينش. كيجي جاي داك خينا، والله خوتي وانا شاعل ماركيز، وبالعكس انا دوزت داكشي ديال ال militaire، جلست مع ال militaire كنعرف الخطط. الكارو بالليل ما خصكش تكميه، الا كميتيه كتبان واحد الضو. كي كنت كندير الكمية هكا وهو ما دايما جايب داك خينا، اقسم بالله الا بقى جاي وشتو قاصد la fac نيشان، وما جايش من الباب ولا الباب راه من تحت، هو جاي بحال اللي جاي من الظهر د la fac. اخوتي وكيوصل الحيط دار داك ونقص نقص ودار في الحيط بحال هكا وطلع، هو طلع بركابيه من فوق الحيط ودار هكا وقف. ما عندي باش نضربو. من ديك الليلة وليت كنهز الحجر ونحطو حدايا. داك الهراوه يا خاي، ومعايا انا وكان الجهد، وانا الفوق وهو لتحت. شتي مشات كدير حق الرب، محيت طلقتها مشات كتففف، محيت ضربتها بحدايا جات ماشية، وهو دارها عرف شي قرطاسه جاية ولا شي قنبول. شتي دازت محدا، شتي كون قاصوها خوتي، وكضرب واحد الشجرة كاين كيرجع كينقز اللور وكيعطيها بواحد الجريه، والله تبدا كيبان لي قدام كنحبش، وكنولي كنمشي كنجري نقصت على الحيط، مشيت جبت الزرواطه وطلعت من تما، وليت كنطلع معايا الحجر ونحطو حدايا. واسمع دابا الخصايل شنو ولاو كيوقعوا ما بيناتنا حنا ال sécurité، داك الثلاثة واحد الحسابات يا مامي. شنو وليت كندير؟ ال territoire ديالي عاطيني ليها فين تلعب، تمشي لهيه وتجي، حيت كنمشي ليه كندير داك كيبان لي الشيباني جالس كيحشي الكلبة العمود في سكة، ولا كيتكياف ولا كياكل، ولا كيبان لي داك ها، كندير داك ها وكنرجع. داك الايام انا مع كنحط حدايا الحجر، شنو وليت كندير؟ كنهبط وليت كنلقاهم بجوج بالكراسه وكيتهاودوا. رجعت ليلو انا مشيت هبطت لعندهم، واحد السلام عليكم، قال لي وعليكم السلام، وكمل معاه قال له المهم نمشيو اخويا نخدموا على راساتنا، يلاه الدراري تفرقوا. بحال اللي دار لي داك، حيت كيحضروا الشياطين كيبطل التيمم ولا، وطلع لي في الكرد كرا خوتي داك نمي، واحد الشيباني نمي داير بحال القرعة د بريد بول خاوية ومبزطه دايرها. بقيت كنشوف فيه، بانت لي نجي كنجري نضرب مواه بشي coup de ciseaux، عرفتي coup de ciseaux ضربوه هكا تجي كنجري ودوزو نضربو ب coup de ciseaux لهنا طيح مواه sauce دوز. دار لي داك ها، وداك الشيباني دار لي زعما يقلب في الصباح، حيت كنجيو طالعين في الصباح، داك الشيباني كيبقى يقطع لي فيه. قال لي هذا انا كنعرفو شحال هادي، قال لي اكبر، قال لي مقطر من الزك بالقرد، وبدا بحال اللي كيشحنني عليه. قال لي هو عاطين له البيت معاك الروح، حنا عاطينا اياه هاد القناة وكذا. قال لي دابا هذا المعلم طايح له في اختو، فهمتي، مجوج بها وكذا، بالسيف هادي يدير علينا هكا. انا قلت له نكمل هاد الشهر نخرج نقول. قال لي تا انا نكمل، وانا كنت هذاك دايز، هو انا كنت مازال لي شي 13 يوم، هو كانت مازال له شي 18 يوم ولا شي، كنت تاكي عليه في ال service وستقت. كنطلع ماما كتقول لي كي دوزتي الخدمة، كنقول لها ما تهضرش معايا الله يحفظك، واش هادي خدمة هادي؟ تسوليني على الخدمة دخلنا عليك بالله. كنقول لها كنباتو كيجنون واقفين والتالعبه. كنفطر معاها كتقول لي سير الله يرضي عليك، كندخل لذاك البيت اللي كنت كندير فيه اللايفات، كنطرق عليا كنعس، الحلمة كتبقى تدوري في ذاك البيت، ديما كنحلم قريب في ذاك البيت، ما عمرني حلمت راسي في فرنسا ولا طاير ولا غير اما. شي واحد خرا لي في البيت، وكنتخارى مع ما شكون خرا لي في البيت، ولا دخلوا عندي الكلاب بزايد للبيت، بداو هاو هاو، نط على مهم بالخبط وكذا. المهم هاد الروايات كان عندي. نعست وليت هبط، والشتا خوتي، الشتا في داك 2004، واحد الشتا مور الزنزال، واحد الشتا تبارك الله كانت كطيح حتى تشقوا السيور، حق ربي النباتات خرجوا من الحيوط. عاوتاني دازت الليلة سامطه الكري. تلاقينا عاوتاني في الصباح انا والشيباني وجانا، قال لي داك القواد حاس به كينعس، قال لك حيت كينوض من الناس كيجي يضرب علينا الدورة زعما راه قال لك دين مو كيوصل حتى ليل وكيبقى يتفول، قال لك باينة كيشبع ناس. قلت له جمي انا قتلني البرد من شي شيباني ولا اخرى، قلت له هاد العشية دي نهبط معايا صلب العافية، حق الرب قتلني البرد نيشان. قلت له بديت كنقفقف، قال لي عاوتاني بزاف عليك تهبط السطل وكذا العافية وكذا. قلت له والله تنهبط امواه. قال لي وخصك تشعل هنا، قلت له العواد خاصك تطلع تجيبها، ما كتبغي لا تشعل. مشيت عمرت سطل العافية بالليل وكنجي هابط به، حيت شافني داخل بالسطل هذاك الشاف اللي دارو راجل اختو، جا ضرب عندي واحد الدورة وجاب واحد البراد تيسخنو وسخن مراودو والخحبه، وعطاني دكيكه داتاي وما شربتش منها تناوي، حيتاش قال لي عاود لي داكشي ثاني، قال لي مقود كان كيسعر العيالات وكذا، وانا كان معاهم اجي. جلست كنسخن داك هكا وهو كيعاود لي وانا كندير له طلع لي في كري، فهمتي، ما بقيتش حامل فيه الشعر، كان عيني نتخلص ونقول له سير تقود ونسبو ونخرج بحالي. هو شنو قال لي؟ قال لي واش هبطتي من كاع السطل؟ قلت له، قال لي صاحبي والله الا انت لحمق بالله، قال لي خلي السطل هنا، قال لي وغدا صاحبي اجي صاحبي ونوريك فين راه العواد، راهم حاطينها مور الاقسام. قال لي هاد العواد وشعله هنايا صاحبي، كطبلوا العافية. قلت له تا هذا plan. قلت له انا كنت خايف من داك الجميع العواد وعاد دبر وكذا. كنمشي اخوتي حيت جيت هبط قبض داك السطل ديالي، حطيته عنده في البيت التشابوله ديالو، حطيته له تما، اقسم بالله الا حطيته بنيه حسنه، نحطو باش غدا حيت نبغي نشعل العافية نهبط نجيبو منا، نضرب دويره من الناس كذا. صافي مشينا نعسنا. المهم لا غدا كنهبط عاوتاني للخدمة، الشتا كوماسات، كل واحد شاد ال poste ديالو. انا قلت لذاك 12 الليل ونجي ونمشي نجيب العواد ونجيبو، ما نبقاش نشعل العافية، نقتلو حتى الوقت على داك التهرز العواد وكذا وكذا، نتشمش غير. هذه هي النية ديالي، ماشي زعما عياقه ولا ضربت. قلت نمشي نهبط نجيب عليه السطل. كنجي هابط كندوز على الشيباني، قال لي فين اصاحبي راه يمشي؟ ها قلت له راه السطل ديالي في البيت ديالو، غادي نهبط نجيب دابا السطل باش نعاود نشعل العافية. قال لي والله الا برافو عليك سير. كنهبط جاي هبط هبط، كنقول انا ديال القهوة واقف هاني كدا هاني كدا. انا وصلت للباب لقيتها مردودة، فتحت الباب هكا عادي، كي لقيتو داير وكيشخر وكيحزق وشابع نعس مع الكرد كرو ومغطي، جالس هكا ومغطي. ودخلت هزيت السطل وخرجت، قلت ما نفيقوش. وفي التالي الشيطان كفت لي في دماغي، قلت نفيقو نحشيها له باش يقول لي راه حصني ناعس. قلت له السي محمد، دارها ولا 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 ولا. قال لي لقيتيني يا خاي. ما هو كان كيسميتو كان tailleur ولا ما نعرف. قال لي واحد خينا عطاني واحد الفيستا ديالو بقيت كنساها، عطيتها له، قال لك ما هاد الخياطة ما عجباتوش. قال لي وخدم لي، والله الا خدمني. قال لي وتكيت يا صاحبي في عقلي. قال لي جيت زدي السطل، قلت له واه زيت السطل راني ماشي شعل العافية. قال لي مزيان مزيان سير الله يعاونك. كنجي طالع قلت طزيان امي السيد جالس كيشبع ناس، وحنا حيت كضربوا الفقه كيطلع يقرزنا وعاطين له زايدين له شي 6000 ريال علينا، وما شاف ما حتى قالوا. كنجي طالع كندوز لداك الشيباني، قلت له خونا ناعس. قال لي حرب له، قلت له حق الرب بدا كيدير كيخرب. قال لي انت واحد الشيطان منك، انت واحد الشيطان. قال لي والله الا برافو عليك. قال لي قلت لك كاين ناس، والله الا كاين ناس. وشاعل واحد الجو وغيطح واحد الحشيش كيكمي فيها الريحة الغاسول، مكمش مسكين بحال شي شريحة لابسه الجلابه. قلت له حق الرب الا كيشخر. ودخلت حداه وزيت السطل وخرجت. وفي التالي قلت عاد نفيقو. قلت له عرفتي شنو غادي نبقى كل لقطة غادي نهبط ليلو، هي يغيب علينا نهبط اقل الذي دير الماجي. قلت له ماشي شغلك. كنجي داك السطل شاد العافية، المهم تسالات كدا طق طق، كنهبط السطل كنهبط السطل. هو ما كانش داك اللقطة، مشى هو للشيباني، مشى كان مع الشيباني. انا شفت ما هبطت للبيت ديالو، حطيت السطل وشنو درت؟ مسمار عليه، حيد الجلابه. كانت عندي الجاكيطه، لابس الجلابه من فوق الجاكيطه، مع في الصباح كيبان مبقاش داك البرد ما كيبقاش. حيد الجلابه وختلتها له مور الباب، ختلتها له. كنمشي ثقيل اشوف اش بيع العقل كان عندي، بحال شديتو قلت والله تنشد. لا غدا مع 7 د العشية دخلنا انا والشيباني وانا جالس، ضربت 9 الليل كيجي مطلع عليه السطل. هو طلع لي السطل باش شنو قرا، غادي يهبط يجيب السطل اللي لقاني ناعس يحشيها لي. اقسم بالله اخوتي، وطلع حط لي السطل ومشى، بقيت حاط عليه، هو مشى للبيت، انا مشيت كنجري للشيبان. قال لي قلت لك مسمار، قلت لك مسمار هذاك. قال لك شتي دار لك هكاك غير باش ما تهبطش ليلو تلقاه ناعس. قلت له عرفتي لا هو مسمار. قال لي، قلت له الجلابه راها مور الباب تما. قال لي اين جلابه؟ قلت له جلابتي راني حطيتها. كيدير لي هكا، عرفتكم كتعرفوا داك الجواب زعما. قال لي انت باله كيخرب الضحك دير امهم كيون علينا جايب بينا الليل داك الشيباني، بحيث ما كنكونوش حنا كيحشي العصا في السواد الكلبة. ندوز الليل ديالو ديال الموت هو طايب. كنمشي كنجلس كنشعل العافية، كنشعل العافية خوتي، زنتها طن طن، ها هو غادي يطلع يسخن، ها هو والو. او والله كندوز للشيباني قلت له هاني بات، قال لي والله الا دير معاه شي مشكل بالله ديال لقاك يقول لك كذا ولا، وعارفك انت مريض وتمشي كتصبر خليك تكمل. قلت له والله تنهبط ليه، وكنجي هابط وضارب له الدورة فاط فاط. دابا خاصكم تشوفوا la fac، الناس اللي قراو في la fac في تازاد يعرفوا la fac راه دايرة هكا بحال الحدوره، فهمتي؟ انا كنت في الفوق وهو في الباب في الراس، عرفتي؟ راه فيها دروبه فيها كتدخل اقسام كذا. جاي هابط كنتخطى له الشتا طن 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 طن، وقبل ما نوصل للبيت ديالو سمعت الشخير. كنجي كندير سي محمد ما حصلت داريها شنو باغي؟ قلت له واحد الجلابه راني خليتها مور الباب الله يجازيك بخير. قال لي اين جلابه؟ قلت له ديالي البارح راه هكا صاحبي، هكا صاحبي. قال لي والع فله اخاي، قال لي والله الا حطيتني نتكا صدقت ساهين اصاحبي. قلت له راه العسه سي محمد راه ما خصك. قلت له ماشي عليا انا نعس ولا ما يمشي يجي راه. قال لي لا، هو قال لي نعس، هو قال لي نعس انت كبير وكذا، ولا كيفرط راسو. جيت انا طلع لي في الرباط، قلت والله تنصمت به، والله تنبرقق به للشيف. كنمشي عنده للدار لا غدا السلام السلام بخير. قلت له اخويا كديروا الفرز اخويا. قال لي علاش؟ قلت له بنادم جايبو لنا كيعسس علينا حاضينا، لا ما تجلسش هنا تبان علينا، كيدير علينا شاف في داك 7 7:30 8 9 كيطلع ينعس. قال لي باش عرفتي كاينه؟ قلت له والله الا جوج الخطرات وانا كنشدو ناعس قسما بالله العظيم. ها شنو ودين امو شنو دار لي؟ قال لي انا غادي نهبط له السدادر تما والناموسيه والكش. قال لي واش انت داخل تعسس على la fac ولا جاي تعسس عليه هو؟ قال لي سير خدم اصاحبي، الا باغي تخدم الا ما باغيش تخرج في حالاتك. قال لي هذاك مازال نهبط له انا les arrhes وينعس وكوش ماشي شغلك. ودابا راجل اختو وتصدق داك التبرقيقه راجعه لي على كريانه. كنزيد كنمرض كنرجع ما هضرت حتى مع شي قواد، حتى داك السطل طلعتو معايا حتى للدار وليت هبطت تمواه، مشيت عمرت العافية سخنت الكري هو وشفتو جاي لعندي زعما يمكن برقق له ولا قال له راه قال لي راه كذا، جاي لعندي داير يديه مورا كيدير. وحق الله القسم اخوتي الا بحال داك الشيء ديال الافلام، بنادم حيت كتخدم مع شي عربي وحق الرب الا كيبغي يخرج فيك يا خويا البرص بالفقايص هكا جاي كيدير زعما انا شاف عليك وواخا تبرقق عليا نعس وندير اللي جاي كيدير هكا. ومع الليل والخلا كتسمع داك التصفير. انا شتو جاي كنوض كنهز داك الهراوه كنضرب مع واحد الحيط حدايا نط زعما الخدمة ودرتها هكا وسمعت في بلاصتي مشيت للفوق زعما حتى انا راني مريض بعد صافي ما بقاش كيجي لعندي. هاو كيزغبوا الله واحد الليلة وكيتخت لي وانا شاعل العافية وجالس وداير الكاله وكل المعجون، عرفتي الصريخ ديال الكيف عندي في راسي. ندمت علاش كليتو في داك البرد وفي داك الخلا، برزطني فهمتي، ما بقيتش مرتاح، ما كاين لا موسيقى لا مع من تهضر، وبحال اللي بقيت هز الدقاهي الكري داك الهبال، بحال اللي انا كنقول في نفسي اللي دارها بفمو يفكر بسنانو، اللي دارها بيدي يفكر بسنانو، اللي دارها بيدي يفكر بسنانو، جالس كان وكتجيني شي فهمتي شي هلوسه مقوده وكذا. غير المعجون غير المعجون حكيم، غير المعجون غير المعجون، انت غادي تبرد انت غادي تبرد، ها هو غادي يولي ها هو كذا. كان بحال اللي كنصبر راسي فهمتي. وهو جاي انا ما شفتوش وكيدخل لي في وسط واحد الشطب. شنو دار الدراري في نظركم؟ وانا جالس مصارع مع داك المعجون والطياره دي نهبل، وهو جا تختل ولهيه مجي وتحشى في وسط واحد الشطب ما كيبانش اخوتي، وبدا كيدير داك الشطب بغى يخلعني، بغى فهمتي، بغى يعبر لي ال tension. مع انا كنت صغير وجايب كري، قال هذا شي ولد لا، فهمتي؟ داك كنبان له غير تشيبس داك. هو ما نسى باللي انا راني مكركر حدايا الحجر من النهار اللي شيرت على داك بالهراوه وليت كنحط، فهمتي؟ والله ويطير، والله ويطير. حاط الحجر وهو كيتشتش كيتشتش، كنوض جوج صمات. حق الربي الا كنت غادي نقتلو اخوتي، وكنت غادي نقتلو على بونت. انا شنو قلت؟ قلت شي كلب، شي كلب راه داخل تما، بغيت نزويه، زويتو نيشان ضربتو. شتي دازولو من هنا، جا قال لي عمرني نلعب معاه، قال لي كنت غادي تقتلني، قال لي حسيت بوحده دازت لي من هنا من هنا. وتخيل دابا كون جات. قلت له شنو هاد اللعب الاخرى اللي شافك شي باني وكتجي دير لي انا هكا؟ قلت له شنو كتخايل في راسك؟ شنو كي كنبانو لك الاخرى؟ قلت له تبرقيق برققنا بك زادو معاك، دابا شنو غادي نمشي نبرق نقول له راه كينشبني ولا سير عطيني التسعة الاخرى الشي باني دنميصه تمشي تقود، ولا غادي نقودها مع امك في هاد الاخرى ونخرجوا نقودوا في عنا. قال لا ولدي انا كدا. قلت له ما تضحكش معايا هادوك، قلت له دابا كون قتلتك فين غادي نصدقوا؟ الشيباني راه عاطينا بالظهر، ما شكون غادي يقول لك راهم كانوا غادي يردوني انا قتلتك وعندي الحساب معاه. سير بعد تمشي تقود. كيمشي كنجلس ويا خوتي، بقات لي شي 4 ايام ولا 5 ايام ونتخلص، وبدا كيدوز عليا الليلة كدوز عليا بعام. اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم الا كدوز عليا بعام. شتي النهار اللي تخلصت عطاني الفلوس في البريه مازال. قال لي خي حكيم راه تبارك الله عليك وراك شاد ال service ديالك، زير راسك ان شاء الله راه ما تيزيدهم وكذا. قبضت داك الفلوس، قلت له شحال هنا؟ قال لي 1200. درت لك طن طن طن، عطيته داك البريه. قلت له لا شتيني هنا اجي قرزني. قال لي علاش؟ قلت له والله شتي كنت تشوفني هنا اجي قرزني. قلت له سير خلي داك نسيبك ولا وسير زيد له شي 200 اخرى باش يبقى ينعس. قلت له والله، قلت له كنت كنعاني نتخلص ونمشي نقود في حالتي، انا خاصني هي الفلوس. مشيت احسن تفركيسه وما نعستش لا غدا عاوتاني، التفركيس والتحاسن والشارع والقهاوي والرب الخاوه. عرفتي حيت دخلت الناس بالليل وما عارف راسي خرجت من الخدمة ما دي نهبطش لذاك الخلا نقل واحد النعسايه وبحال شي واحد شي اتشي ملياردير، وكنت مازال لي شي 11000 ريال ولا 50000 فرنك مازال عندي هنا. درت داك الله غدا في الصباح نضت قلت للوالده جيبي الفطور هنا عندي تينيس محدي انا ما خصكم تقلوا، ودرت بحالها.